الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد عليه وعلى آله وصحبه أفضل صلاة وأتم تسليم. ثم أما بعد، أحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه الحلقة الثالثة في موضوع الجودي، وقد بينت في الحلقة الثانية أن جبل الجودي هو جبل شمنصير. هذا الجبل الذي حمل اسما أعيا علماء اللغة العربية كسيبويه أو ابن جني أو غيره. من أين جاء هذا الاسم وهذا الوزن الغريب في قلب جزيرة العرب؟ وحاولوا الإجابة عليه بطرق متعددة، واعتبر أحد فوائد سيبويه هذا الاسم هو اسم مركب من كلمتين من شمن التي تعني 8 أو 80، وهم عدد الموجودين في السفينة، ونصير وهو اسم أصبح اسما للجبل الذي كان عبارة عن جبل الخلاص. وكما بينت أو تنوباتشم في ملحمة جلجامش أنه الجبل أمسك السفينة 6 أيام إلى أن بدأ يجف الماء، فسمي جبل نصير. إذن شمن عدد الموجودين على السفينة، ونصير معناها الخلاص، وأخذت اسمها شمنصير. إذن خلاص 8. وقلنا أيضا أنه كما بين عرام أن الجبل اسمه آرة شمنصير، آرة من الرؤية، آرة أوري يرى. طبعا احنا نتكلم عن لغات قديمة، عندنا أرامية حديثة وأرامية قديمة وسريانية وغير ذلك. آرة إذن هو جبل الرؤية. لماذا سمي بهذا الاسم آرة؟ لأنه كان جبل الرؤية. من خلال هذا الجبل عندما أمسكت السفينة 6 أيام رؤيت اليابسة فسمي جبل آرة. ولاحظنا في كتب تراجم البلدان، عندنا ياقوت الحموي، عندنا عرام، عندنا طبعا البلادي، عندنا البكري في معجم السعجم إلى غير ذلك. لاحظنا في ارتباط بين أمرين، بين شمنصير ورهاط. وكذلك الجبل نفسه في حرة ممتدة من المدينة إلى وادي فاطمة عند مكة 20,000 كيلومتر مربع، حرة رهاط. فعندها هذا بيجعلنا أيضا نفهم سر كلمة جبل أرارات. وقلنا أن الهاء في نظر حتى المحققين في اللغات القديمة أنه حرف صوتي، حرف سائط، يعني حرف مد، أشبه بحرف مد. وهذا حتى نلحظه في لغتنا الحالية. عندنا كلمة أهريق عليه سجلا من ماء، يعني اسكب عليه ماء، أو أريق، حتى للتخفيف من أن نقولها أريق، منها إراقة الدماء أو إهراقة الدماء. يعني عندنا بقايا من هذه اللغة. وبين طبعا طبيعة اللغة السبائية إنها كانت تضع حرفا زائدا وهو الهاء. طيب، عندنا الآن آرة شمنصير، آرة جبل الرؤيا، وعندي حرة رهاط أو قرية رهاط اللي هو قد يسمى بها الجبل أيضا في جنبها. إذن آرة رهاط. حتى أنت يعني هذا معروف عندنا بلغتنا إنه دائما الأسماء بالذات بتم تسهيل لفظها. يعني أنت الآن حاول في البيت تلفظ آرة رهاط عدة مرات ستخرج أرارات. إذن جبل أرارات. وبهذه الطريقة أجبنا على مين؟ على السؤال الخاص بمين؟ بجبل أرارات اللي هو مذكور وين؟ أو جبال أرارات. وعلى فكرة هذا الجبل شمنصير عبارة يعني عن كأنه عدة قمم، لأنه جبل ضخم
جبل متسع وضخم جدا، وليس جبلا واحدا صغيرا. حتى السيارات يعني بتصعد عليه الآن، يعني في السنوات الأخيرة يعني اتخذ كمنتزه، مسافات تمشي في داخله، مسافات طويلة. طيب أرارهات. نأتي الآن للتسمية القرآنية. ومن أصدق من الله قيلا. طبعا سيدنا نوح عليه السلام طلب إيه؟ منزلا مباركا. أعظم بركة بركة الماء، بركة الماء. أعظم جبل في تلك الناحية. وأنا بدي أوضح هنا، قلنا أن الجودي ليس اسما للجبل وإنما وصفا للجبل. الجبال إما جودي وإما جمدان أو جمد، وإما جمد، وهذه الطبيعة الصحراوية بتفرض هذه التسميات على الجبال. فهذا الجبل بالذات في عمق، يعني طبعا هو إلى الشرق من رابغ، إلى الشرق من خليص، يحجز الماء، أكثر جبل يحجز الماء في تلك المنطقة. وهذا واضح في أشعار العرب القدماء والجاهليين حتى، وذكروا الجودي على أنه اسم للجبل الذي يجود، يمسك الماء ويجود بها على أهله. بينا، ارجع لكتب اللغة العربية، عندنا سحابة جود، مطر جود، أرض مجودة، إلى غير ذلك. يعني أصبح ارتباطها ببركة السماء وجود السماء وغيث السماء، كلمة الجود والجودي ارتباط وثيق في لغة العرب القديمة. هنا القرآن الكريم بيّن لنا من خلال وصف أن الجبل الذي استقرت عليه السفينة واستوت عليه السفينة هو جبل مبارك يمسك الماء ويجود به بأوسع الأشكال. وهذه حقيقة حتى بيّنها غائث البلاد في كتابه معجم بلاد الحجاز، وقال أنه أكثر من 20 مرة من بركة مياه هذا الجبل تسيل في الأودية أمج وسايا وخليص إلى غير ذلك. طيب، خلصنا من هذه القضية، نأتي الآن لقضية مهمة جدا في القرآن الكريم، قضية مهمة جدا في القرآن الكريم، وهي قضية السفينة، الفلك. القرآن الكريم كتاب لا تنتهي عجائبه. في عندي آية في سورة العنكبوت، وفي عندي آية في سورة القمر، اقتربت الساعة وانشق القمر. سبحان الله، حتى في سورة ارتبطت بعلامات الساعة، سورة ارتبطت بعلامات الساعة، سورة القمر. خلينا مع الآية الأولى: فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية. لمين؟ جعلناها آية للعالمين. هل النجاة اللي جعلها الله آية للعالمين، هل هي العقوبة جعلها الله آية للعالمين، أم السفينة؟ في 3 أقوال في هذه المسألة، أرجحها أن الله جعل السفينة نفسها علامة ودليل وبرهان للعالمين، للعالمين، وليس لمنطقة حتى محددة ولقوم محددين، بل للعالمين كلها، آية وبرهان وعلامة وبينة وحجة. كلمة جعلناها تأتي بمعنى تركناها، وتأتي بمعنى صيرناها، أي أنها هذه السفينة طبيعتها ووظيفتها إيه؟ حمل الناس على المياه. قال بعد ما انتهت المهمة بقيت آية، جعلت آية وبرهان ودليل على هذا الحدث العظيم الجلل الذي كان مع بداية البشرية وحصل معه إيه؟ الطوفان. طب ما هذه آية في القرآن الكريم، آية في كتاب الله عز وجل، والله بيقول جعلناها آية. طب أين هذه الآية يا رب؟ أين هذه الآية يا رب؟ طيب خلينا نكمل في سورة، انظروا إلى عجيب نظم القرآن الكريم. يا أحبابنا الكرام، احنا فينا مشكلة التدبر بآيات الله. في سورة القمر ما تكلم الله لا عن سفينة ولا عن فلك، إنما تكلم عن السفينة بوصف خاص. قال إيه؟ وحملناه على ذات ألواح ودسر. طب لماذا يا رب يعني هنا
ألواح ودسر. لماذا ما قال حملناه على السفينة؟ طب ما هي في سورة العنكبوت السفينة، طب في سورة هود الفلك. لا، هنا قال ألواح، ذات ألواح، أعطى وصف ذات ألواح ودسر. هنا في سر. طب ما هي الألواح؟ معروف الألواح، ألواح خشب. طب والدسر؟ جمع دسار، إما هي الخيوط والألياف اللي بتم فيها فتل هذه الألواح وتثبيتها، وإما هي المسامير، لأنه كلمة دسر أي دفع، المسامير التي تدفع وتثبت السفينة. وقال بعضهم قال قد يعني يكون المراد بها كلكل السفينة أو صدر السفينة، لأنه كلمة دسر من دفع، صدر السفينة الذي يدفع ويمخر فين؟ في الماء، يدسر في الماء ويدفع به. لكن الأرجح أنها إما ألياف وإما مسامير. هنا ما قال الله سفينة وكأنه يعني المراد بدنا نفكفك السفينة، نفكفك. فقال هنا وحملناه على ذات ألواح ودسر، معناه أنه البقية تبعتها عبارة عن ليست سفينة، إنما بقيتها ألواح وألياف وحبال أو مسامير. هذه البقية موجودة، لأنه بعدها بعد ما قال دسر ماذا قال الله عز وجل؟ تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. بعدها قال هذا القرآن قبل 1400 سنة. ولقد، تأكيد، ولقد تركناها، الترك معناه الإبقاء، ولقد تركناها آية للذكر. هناك جعلناها آية للعالمين، هنا تركناها آية للذكر، آية أي علامة للذكر، لكي تتعظوا ولتكون عبرة لكم، لتتذكروا، لتتأكدوا، لتتمحصوا. هذه السفينة، هذه الألواح والدسر تركت، بقيت آية. بعض العلماء الغربيين الآن عندما بيتكلموا عن موضوع السفينة ماذا يقولون؟ يعني يمكن وصل عندهم كإجماع، قالوا أن الوضع الطبيعي إنه عامل الوقت 4 أو 5000 سنة لا تبقي خشب، لا تبقي أثر للسفينة، خلص هذه تفتفتت وتحولت لرمل، انتهت، حتى لو كانت تحت المية. صحيح، هذا بحسب القانون والواقع اللي احنا بنشوفه، إلا سفينة نوح، إلا سفينة نوح. وأنا هذا الكلام يقين تام، يقين. القضية حتى لا تحتمل عندي في داخلي الشك. لماذا؟ لأن الله قال وأكد ولقد تركناها، لقد أبقيناها. يعني الله بأكد على هذه المعلومة، رد لتلك الفرضيات المطروحة. انتهت السفينة، قال لا، ولقد تركناها آية، ستبقى باقية علامة للذكر. وحتى جاء بعدها فهل من مدكر، هل من متعظ، هل من باحث، هل من منقب على هذه الآية؟ الله الملك العظيم بيقول لك تركت لك إياها آية. كلام واضح، كلام بين. حتى في عندنا رواية عند صحيح البخاري، يعني ذكر لقتادة أنه قال بقيت حتى صدر أوائل الأمة ورآها بعض أوائل الأمة. كلام مبهم، كلام غير واضح. قتادة يظهر أنها من أخبار سمعها قتادة، أنه رؤية سفينة، قالوا في جزيرة العمر أو غير ذلك، في منطقة هنا أو هناك، ذكر الكلام. أصلا لو رؤيت من أوائل أو من الصدر الأول من المسلمين، هذه لماذا مثل هذه الأقوال الآن؟ لأنه في عندي آية بتقول تركت، آية تركت لما بعد أمة محمد، آية. أصلا لو أنه بالفعل رؤيت لوجدنا تفاصيل وشرح وتوضيح وتحديد مكان بدقة من الصدر الأول، لأنه هذه آية من كتاب الله عز وجل. فهذا الكلام العام، حتى ابن كثير قال قد يقصد أنه تركناها آية، أنه المقصود فيها السفن، يعني الآن موجود إلى اليوم ونرى السفن يعني، وليس هي. يقصد قتادة بتكلم، لأنه كلام غريب، لأنه هذا كلام غريب. لا، هذه الآية متروكة، وهذه آية للعالمين، لكل العالم،
وهذه الآية أنا بقول لكم، يعني بعض الناس الآن، يمكن بعض الإخوة الآن، وهذه طبيعة العرب، طبيعتنا يعني، ما بين مسفه. أنا يعني بسجل حلقات قبل ما أعرف ما أنزلها، طبعا قبل ما، يعني الحلقات كلها قبل ما أنزلها، لكن أنا متصورها ما بين تسفيه وتقليل قيمة الجهد وغير ذلك من الأمور، واعتراضات لا معنى لها وغير ذلك من الأمور. بينما يعني أنا بدي أعطي معلومة مهمة جدا أحبابنا الكرام. يعني الأصل فينا يكون إحنا أصحاب تأمل وأصحاب بحث وأصحاب دراسة وأصحاب وعي. يعني المجتمع العربي دائما غير مبادر، ما عنده إبداع، وحتى كمان المؤسسات البحثية والجامعات نمطية تقليدية، غير مبادرة. هذا حقيقة. يمكن الآن لو بعض لكن يعني في الغرب في ميزة إنه يهتم بكل معلومة، يهتم بكل معلومة. أنا الآن بعض الناس ممكن يقول لك لا يا أخي أنا غير مقتنع بكلامك. يا أخي اعتبر كلامي 10%. أنا عندي فوق 95%، لأن أنا ما طرحت كل أدلتي من ناحية علمية. أنا ما طرحت كل السياق الموجود، لكن طرحت الذي يكفي في هذه المسألة. أنت عندك يا أخي اعتبر 10% كلامي صحيح، يحتمل 10%، 10% يحتمل. اعلم علم اليقين إنه أنا إذا كان كلامي أخذ عندك 5%، فباقي التخرصات اللي طرحت آراء لا تعادل 1%. ما في لا دراسات تاريخية واضحة ولا ربط ولا غير ذلك من الأمور، فقط هيك يعني ظنون ومحاولة للفهم، محاولة الفهم. طيب 10% ليست قليلة. إنك أنت تبحث، إنك أنت تنقب. وأنا يعني بتمنى أنا أقول لكم الألواح والدسر على جبل شمنصير أو على بعض أطراف، ممكن تكون أطراف إذا في أطراف رملية، بعض بقايا في تسيق في بعض الرمال في بالذات الأطراف الشرقية، على جبل شمنصير. وهذه الآية مهمة جدا. طب لماذا مهمة؟ أنت هذه لو وصلنا كدراسة علمية بحثية، وبدنا دراسة علمية بحثية وليست دراسة يعني هيك هكذا يعني فوضوية، لا، دراسة علمية بحثية. لأنه إذا وجدت بعض هذه الألواح وتم دراستها، نستطيع أن نفهم بداية مرحلتنا التاريخية بطريقة صحيحة وصائبة. هذه نقطة مهمة جدا في التاريخ، نقطة مهمة جدا لنا في التاريخ. أرجو أن يكون هناك من المبادرين من أهلنا في السعودية. وأنا على فكرة يعني كنت ألحظ بالذات في السعودية يعني بدت نواة لجهود حتى فردية. يعني أنا تابعت لبعض حلقات لفريق يسمى فريق الصحراء. أنا في نظري يمكن هذا الفريق بإمكاناته المحدودة كدراسات تحليلية، في نظري عن 10 جامعات فيها ميزة للأسف الشديد نمطية، بتصير خلص في قوالب محددة ضيقة جدا، بعيدة عن الإبداع، بعيدة عن المبادرة. أنا أتمنى من الله مراكز بحث أو جامعات تختص بالآثار والكذا تهتم بهذا الكلام. مش شرط إنها تآمن بهذا الكلام، مش شرط إنها تقتنع اقتناع كامل بهذا الكلام، لكن تهتم، لن تخسر، تهتم. لأنه في احتمال إذا حصل هذا الاحتمال، وأنا عندي ثقة أنه جبل شمنصير هو جبل الجودي، وهو جبل أرارات، هو جبل النصير، وأن السفينة باقية إلى اليوم. طبعا ليست سفينة كما في سورة القمر، هذا الكلام واضح، ليست سفينة، بل هي عبارة عن ألواح ودسر. لم يذكر هذا الكلام في السورة هكذا بدون هدف، ذكر بهدف، لأن الذي سنجده هو عبارة عن ألواح ودسر. أرجو من الله سبحانه وتعالى أن ييسر لأهل البحث خاصة. أنا بتمنى تكون المبادرة من الدرجة الأولى من مين؟ من أهل السعودية، وفيها على فكرة يعني ناس يعني أفداد بصراحة. أنا تابعت لبعض الناس عندهم قدرات وعندهم إمكانات ليست هينة، ليست بسيطة، ولكن للأسف الشديد نحن لا نستثمر طاقاتنا بطريقة سليمة وصحيحة. أنا الآن حددت لك مكان،
ما انتم يعني كثير من الاوقات بتروح رحلات وطشات ومحاولات اكتشاف وفيها حتى تضحيات كثيره. طب هذه الان انت اكتشاف مع تامل، انت بتذهب الان مع فكره، يا اخي اجعلها رحله. طبعا انا بتكلم بنظام بحثي وليس نظام فردي. اجعلها رحله، لكن ان وصلت الى شيء فانت وصلت الى شيء عظيم. انت وصلت الى ايات من ايات الله، الى تأويل لآيات من آيات الله في كتاب الله سبحانه وتعالى. بدك أعظم من ذلك؟ فأرجو من الله عز وجل أن يكون التعامل بجدية مع هذه الحلقات الثلاثة. ويعني أقول لكم بثقة كاملة إن وفقتم وإن تعاملتم بجدية وبإمكانات عالية، وأنا أتمنى مراكز بحث خاصة من جامعات يعتبروها تجربة علمية في البحث والتنقيب، لن يخسروا شيئا. إن وصلوا لشيء فسيصلون إلى شيء مهم جدا وثمين جدا وله أهمية تاريخية ليس على مستوى المسلمين بل على مستوى العالم ومستوى كل مراكز البحث في العالم. كونوا مبادرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.